سلام البنات راشقات البقوسات الأمارات الفنات المتألقات دائما وأبدا، كيف حالكم جميعا؟ جمعة مبارك عليكم كاملين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نتكلم، لقيت واحد التعليق زوين وبغيت ندير عليه حلقة. لان لقيت واحد التعليق، سيده كاتبه يعني زوين هذا الموضوع اللي حطيتي كفكره للتامل، بما ان الجسم ديالنا من تراب، وإلا خدينا وعطينا لهذا الجسم ديالنا الاكل كتير وما بقيناش كنديوها فيه، كنعطيو له غير الاكل فقط، فكيهبطنا للارض. وربي ملي خلقنا حنا من التراب نفخ في الروح ديال سيدنا ادم باش يولي انسان، باش نحنايا نخدموا على هذه الارض. وفعلا ملي جا الاسلام عطى لينا واحد طريقه ديال كيف الوصول الى الجنه، يعني نتعبدوا الله، وفيها بزاف ديال المسائل. يعني الدين ديالتنا الحمد لله غني، كيفاش نعيشوا، كيفاش نتصدقوا، كيفاش نوصلوا لجنة النعيم ان شاء الله. يعني كلشي حنايا عندنا في الدين ديالتنا مبسط، وتقدر تعيش الحياة هنية، وتقدر تعرف النفس ديالتك واش هي لوامة، واش هي مطمئنة، او لا نفس امارة بالسوء، وخصنا نربيوها ونقادوها باش تولي نفس مطمئنة. هذا الشيء المهم. بغيت نحاول ما امكن داك الافكار اللي عندي، نحاول ما امكن انني نوصلهم للمتتبعين ديال القناه كوني انت البطله، حيت فعلا بغيتكم تكونوا بطلات في حياتكم، بغيتكم تكونوا بطلات في هذه الحياه اللي عطا لينا سيدي ربي، وناخذوا يعني الجائزه ديالتنا اننا نكونوا من صاحبه الجنه الفردوس ان شاء الله، كامهات، كاخوات، كاخوان، حتى الاخوان متبعين معنا في هذه القناه. كنشكرهم جزيل الشكر على المتابعه ديالتهم. المهم بغيت نقول لكم بان الله سبحانه وتعالى من خلق سيدنا ادم يعني خلقه من طين، يعني حنايا الجسم ديالنا كله راه من تراب. هذه شي حقيقه، يعني ما عارفينها حنا كاملين بينا. المهم بما ان الجسم ديالنا مخلوق من تراب، وربي عطى لينا هذا الروح، وهذا الروح اللي تركبت عليه واحد النفس، داك النفس خصنا حنايا نقادوها. هذاك النفس باش كنعرفوا حنايا واش الروح ديالتنا زوينه او لا، النفس اللي كتخاطبنا بعض المرات. دابا حنايا نجيو، هادشي كلشي عنده علاقه بالتخصيص، وعنده علاقه بالفكره اللي بغيت انا نوصلها. بغيت نوصل ان اي وحده تقدر تحيد الذل على نفسها، وباش تحيد الذل على نفسها خاصه اول خطوه ديرها الا كان عندها الوزن الزائد، فهي خاصها تحيد داك الوزن الزائد باش تقدر تخدم على راسها الحياه الاخرويه. غتعيش حياه ديالتك الدنيويه بما بداكشي اللي يرضي الله سبحانه وتعالى، وغتعيشي سعيده، ما غتعيش شقيه بنفسك. حيت كاين اللي ما راضياش على الجسم ديالها، كاين اللي ما راضياش على اللون د عينيها، كاين اللي ما راضياش على اللون د البشره ديالها، كاين اللي ما راضياش على الطول ديالها، كاين اللي ما راضياش على الاهل ديالها، كاين من غير الجسم ديالنا. دابا انا غنركز لكم على الاجسام ديالنا. الجسم، هناك فرق ما بين الجسم والجسد. الجسم كيكون فيه روح، والجسد كيكون ما فيهاش روح، يعني كنكون داك ساعات ميتين، هذا كيتسمى جسد. حنا كنهضروا على الاجسام. هذا الجسم ديالنا كيتقسم الى قسمين، يعني قسم ترابي، يعني حنايا تراب، يعني كاملين تراب، وربي عطى لينا هذا الروح اللي هي كيختلفوا فيها العلماء، وفيها بزاف د الاشياء. يعني النفس، حنا نهضروا على النفس. هاد النفس ديالتي انا اللي كتامرني بالاكل، النفس ديالتي اللي كتامرني مثلا بانني نبقى دائما شاده الارض. انا واحد النهار غيجيني في بالي خصني نهضر مع راساتي ونقول شنو، ايوا انا كليت اليوم، كليت غدا، كليت بعد غدا، كليت العام الاول، كليت العام الثاني، كليت العام، هاد الاكل اش كيزيد ليا؟ اش كيرقيني؟ كيطلعني شي منصب عالي؟ واش كيعطي لي شي تتويج في هذه الارض؟ هاد الاكل اللي انا النفس ديالتي، هذاك الاماره بالسوء اللي كنت درت واحد الحلقه الاماره بالاكل، يعني هاد النفس ديالتي اللي كتقول لي غير كل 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 كل. واش ربي خلقنا حنا غير باش ناكلو؟ واش ربي خلقنا غير باش نهزو ونخشوا في هذا الوجه وهذا الفم؟ يعني ما كاينش شي حاجه، ما كاينش شي ضوابط. حيت حنايا ملي كنبقاو نوكلوا هذا الجسم، هذا الجسم اللي هو فيه التراب، يعني من تراب كنهبطوه للارض. ملي كنبداو نتعلقوا بالاشياء اللي هي روحانيه، يعني كتهضري كتخاطب على الروح اللي عندك نتيا، خصك تفيقيها. حيت كاين بعض الناس عندهم روح حلوه ولكن خبطوها، غطوها، خنقوها بهذا التراب اللي حنايا كنزيدو نكبروا فيه. وحده واصله 150 كيلو باقا عاد كتفكر واش انا عندي شي حل، خص شي واحد يجزرني، خص شي واحد يقطعني، خص شي واحد ينقصني من الكيلويات. وانت كيما دخلتي داك الاكل بفمك تقدري بالاكل الصحي انا كيتنقصي الميزان، تنقصي الميزان من راسك، وتحسي براسك بانك خفيفه على الارض.
باش بالروح ديالتك الحلوه، بالنفس ديالتك الطيبه، بالافكار ديالتك الايجابيه، بالرضا ديالتك. دابا افكار الايجابيه شنو هي نفس مطمئنه راضيه بالقضاء الله، راضيه باي حاجه عطاها لي سيدي ربي، انا راضيه. وخا يكون شي حاجه فيها الم مرض وداكشي، انا اصلا ملي يجيني المرض كنقول الحمد لله ان الله بقربي. يعني كنبقى نبحث علاش انا ربي مرضني، يا اما يصطفيني واما باش يطهرني من الذنوب. يعني كنبقى نفكر بحال هكا، كيكون داك التفكير ديالتي ايجابي، ما كنخليش داك النفس اللوامه، داك الشيطان يدخل ليا ويقول لي احق الناس غتشفى فيك، احق الناس غيقولوا بان ربي خلصها، احق. خلي الهضره ديال الناس راه ما غاديش نساليهم منها، نساوهم. نفكر انا غير في الجسم ديالتي اللي انا كنهبطوا للارض، ما كنطلعوش انا هكا نرتقي به. باش نرتقي انا بهذا الروح الحلوه اللي عطاها لي سيدي ربي، خصني اول حاجه نربي داك النفس. الا كانت عندي نفس لوامه مزيان، الا كانت عندي نفس اماره بالسوء، باش غادي نعرف بانني نفس اماره بالسوء. غادي ديري التيست راسك، غادي تشوفي انت تحللي راسك، تقولي مثلا انا شفت شي حاجه عند صاحبتي، او لا شفت شي وحده عند، شفت شي حاجه زايده، او لا مثلا كنشوف شي اشياء وما كيعجبنيش الحال، او لا كنتمنى الدمار لشي اسره، او لا كنحسد شي حد وما حملاش ان ديك الحاجه تبقى عنده. هذه نفس اماره بالسوء. ما كنسترش اللي كيوصيني شي حد امانه، ما كنسترش. يعني وخصني انا نرقيها. باش نرقيها غنبقى نضبطها بشويه بشويه، راه خصنا نجاهدوا نفسنا. ومن الافضل اننا نكونوا مع بعضياتنا نصحه احسن ما نكونوا نضحكوا على بعضياتنا ونعريو على بعضياتنا. قالك من سترى مؤمنا في الدنيا ستراه الله غدا يوم القيامه. وانا الا وريت لك مثلا شي مساله وانتينا غدا توري لي واحد المساله، وهكا يكون واحد نصيحه لله واللي يكون فيها مصلحه. اما انا نشوهك اليوم غدا تشوهيني، بعد غدا تفضح فلانه علانه، شنو هذا كيوصلنا؟ غير دمار المجتمع. وربي راه كيحاسبنا على اي حاجه كنلفظوها. قالت لك صاحبتك استريني في هذا الموضوع، استريها مثلا. عاود لك شي انسان سر يبقى بينك وبينه مثلا. شفت شي حاجه ما عنديش الدليل عليها، نبقى ندخل سوق راسي مثلا بحال هكا، ونربي داك النفس الاماره بالسوء، نربيها ونخليها لوامه. ونهار اللي نديرو نفضح شي سر ونلقى بان الضمير ديالتي كيأنبني، ونحمد الله ونشكره بانني فت واحد المرحله الوسطى. يعني النفس اللي هي كتكون لوامه، يعني دائما اي حاجه كنديرها. نرجعوا حنايا للمساله ديال الاكل. انا غنفتح العينان للشهوه ديالتي وغنبقى ناكل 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 ناكل، واي حاجه بغيت نديرها واليوم بالليل كنفكر شنو غنطيب غدا وشنو غادي نعارض وشنو غنجمع وشنو غندير. فانا كنهبط الجسم ديالتي للارض. وهاد الارض اللي انا الجسم ديالتي بما انه من تراب، انا خصني نفكر ربي عطى لي هاد الجسم كله من تراب. انا نفكر هذا التراب اللي عطاني ربي نزرع فيه شي حاجه اللي هي زوينه، اللي هي طيبه. احنا الله سبحانه وتعالى كيقول لك ان صلح زعما القلب ديالنا الا كان طيب فغيصلح لينا الجسد كامل، والا كان خايب فغيخسر لينا الجسد كامل. يعني الجسم ديالنا وهذاك الجسم ديالنا غيخسروا لينا كامل. فانا هاد التربه نسقيها، الجسم ديالتي نسقيه بالرضا الرضا. لان الا ما رضيتوش راه ما غتوصلوا حتى شي حاجه، ما غاديش تخدموا، ما غاديش توصلوا، ما غاديش تغيروا المكان اللي نتوما فيه لمكان اخر، ما غاديش ترتقيوا، ما غاديش نبدلوا حياتنا درجات بالاعمال درجات. وربي كيسر الامور. كيفاش كترضى ربي كيعطيك كاع كلشي اللي كنتي كتمناي. المهم حنا هذا الجسم ديالنا نحاولوا نسقيوه بالرضا، نحاولوا نسقيوه بالكلام الطيب، نحاولوا نسقيوه بالدعاء الزوين لبعضياتنا، نحاولوا اي حاجه. اما الا كان التربه خايبه وانا القلب ديالي فيه الغل والحسد وداكشي، ونزيد نكملوا بالاكل، ونزيد نكملوا بعدم الرضا، ونزيد نقول وعلاش الناس ما كتعاونش ومابقاش الخير في الدنيا. ديري الخير في راسك. ما حد عرفتي الطريق فالزم، يعني ديري الخير في راسك. انتينا جاك بروغرام حتى لعندك، مثلا برنامج، بعض الاخوات كيجيهم برنامج في الواتساب حتى لعندهم، وهما ما عندهمش غرض، ما عندهمش رغبه، ما عندهمش، كيقولك ما عندناش اراده. اذا انت حطيتي الحجه على نفسك، لقيتي اللي يشرح لك، لقيتي اللي يصحح لك الاطباق، لقيتي اللي يدعمك نفسيا، لقيتي اللي كتشوفي نماذج، وحده كانت 150 كيلو ولات 80 كيلو، وحده كانت 200 كيلو ولات 120، وحده كانت 400 كيلو الحمد لله وصلت لينا ل 170. يعني انت كتشوفي شي ارقام اللي هي خياليه، ولكن ملي تبعت هذا النظام الغذائي الصحي تغيرت. الهدف ديالنا اننا فاش كنقصوا الميزان، فاش كنعرفوا هذا الجسم ديالنا امانه امام الله، امانه يعني غتحاسب علينا هذا الجلد ديالنا، اللسان ديالنا غيشهدوا علينا غدا يوم القيامه، وحنا غنتحاسبوا على هذا الجسم اللي ما حافظناش عليه، اللي ربي عطى لينا فيه بزاف ديال الاشياء خصنا نحركوها. هاد الاحاسيس ديالنا خصنا نحسوها باحساس زوين، ماشي نبغضوا ونحقدوا ونكرهوا بعضياتنا. هاد الجسم ديالتي انا الا نقيته وطهرته وضعفته يعني ونقصت الميزان، واخا غير 5 كيلو الاولى كتحسوا بواحد، وخصوصا الا توكلتوا على الله. هذه كنديرها مع الاخوات بزاف اللي عندهم اكثر من 150 كيلو.
اول حاجه كتخيلي راسك، هي اليقين ماشي كتخيلي راسك. انا كنحاول نوصلهم واحد الفكره. انتينا عندك 150 كيلو، تفكري من هنا واحد 15 يوم غادي تولي عندك 140 كيلو مثلا، ماشي 15 يوم بالضبط ولكن واحد الشهر غادي نوليو 140 كيلو، لان كيكون عندهم احتباس سوائل، فملي كيكون اوزان كثيره دغيا كتنقصوا ودغيا كيبان لينا مع الاخوات. انتينا فاش كتقول ليها مثلا من هنا واحد مده بسيطه غتوصلي لواحد الميزان اللي هو زوين، وغادي تشوفي الحوايج ديالك كينقصوا، وغادي تلاحظي النفسيه ديالك، وشوفي سبحان الله غتولي تصلي صلاه ديالك زوينه، غتولي تسجدي الله، غتولي تخدمي. مي غنكملوا مثلا كتعطيها هدف كبير، موراها كتقسمي الى الاهداف الصغيره. يعني مثلا انا من هنا 15 يوم كيفاش غنكون، من هنا لشهر كيفاش غنكون، ومن هنا 3 شهور كيفاش غنكون. يعني مثلا بحال هكا ملي كتشوفي راسك هي في 15 يوم حققتي لها الهدف الاول وهو شافته يعني ملموس، يعني هي بيدها كتبقى متبعه وملتزمه النظام. اما اذا شفتي ونقصتي يعني 15 يوم او لا شهر ورجعتي، يعني انت حطيتي الحجه عليك حبيبتي، حطيتي الحجه عليك بانك انت باغا تدللي نفسك، انت باغا تكثري الشكاوي لك، ما تقوليش النفس ديالتي، لان الا توكلتي على الله حق توكله فغادي تتبعي النظام وغتتبعي هذا النظام. انا علاش كنركز على النظام لانه هو اللي غيخليك انك تغيري من السلوك ديال حياتك، غيخليك سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى مي غادي توكلي عليه حق توكله، وغادي تقول يا ربي انا بغيت نقص الميزان من اجلك يا الله، من اجلك باش نصح، باش نصلي، باش نخلي هذا الجسم ما يعشقش غير التراب فقط، لانه كيهبطنا للهاويه. نخليو هذا الجسم اللي عطاه الناس سيدي ربي يرتقي بالروح ديالنا. حيت شحال هذه كانوا كيقولوا الصحابه ملي كيكونوا عندهم اجراء عمليه او لا غيبتروا لهم غيقطعوا لهم شي رجل او لا شي حاجه في الحروبات وداكشي، شنو كانوا كيديروا؟ كيسموا بالروح ديالهم، كانوا كيقراو القران وكيتخشعوا فيه. فملي كيديروا داك العمليه ديال انهم يحيدوا لهم مثلا رجل او لا شي حاجه، وكاين هذا الشيء في الاثر الصحيح وكاين هذا الشيء في الاحاديث، يعني كانوا كيقراو ملي كيتخشعوا فما كيبقاوش يحسوا بالجسد. نتوما ملي غادي تنقصوا الميزان وملي غتبقاو تخدموا بهذا الجسم ديالكم اللي نتوما جسم خليوه جسم، راه كاين بعض الناس عندهم اجساد بلا روح، يعني جالسين ما عارفين شو علاش جالسين كياكلوا فقط. اش كديري يا فلانه؟ ما عارفاش شنو الهدف ديالك فلانه في هذه الحياه، الله اعلم. المهم انا ربيت وليداتي صافي، دابا هما يقابلوني صافي، ما انا مهم درت معاهم. شحال خدمتي في الحياه ديالك؟ 15 عام، ولدت ورضعت ووصلتي لهاد المراحل وعيت وجلست صافي. لا خصنا ما حد جاب لينا الله نقدروا نعيشوا مع وليداتنا، مع الاحفاد ديالنا، مع العائله ديالنا، مع والدينا الا كبروا نقابلوهم، نقدروا نعيشوا حتى مع المجتمع نخدموه. وهذا الشيء كلشي داخل في اطار انني كنخدم لاخرتي، لان هذه المرحله العمريه ديال الحياه ما عرفتش انا امتى غادي تهز الورقه ديالتي، امتى غادي نموت، امتى غنمشي عند سيدي ربي. فانا خصني نخدم وخصني نبرئ الذمه ديالتي، لان غنتحاسب على اي حاجه. مثلا فيديو وصلك، جاك واحد الفيديو فيه ميساج، فيه رساله ربانيه لك، انت خصك ردي البال لان غيكون حجه عليك. قالوا لك ما توصليش الكلام، ما ديريش الغيبه، ما ديريش بزاف الاشياء، فانت خصك صافي جاك واحد الرساله، يعني خصك تعرفي تستقبلي الرسائل، تعرفي هاد الاحاسيس اللي عندك خصك تشعليها بحال هكا. حيت كاينين شي وحدين مطافيين احساس ديالهم كيكون ميت، ما كيحسوا لا بالذل لا بالمهانه لا حتى حاجه، انهم يطلبوا انهم كيكذبوا على الله. حيت هو ربي عاطاك النظر، عاطك انك كتوقفي، عاطك وتقول انا ما عندي والو، انا مسكينه، انا فقيره هو عاطك صحتك فقيره، وانك انت الحمد لله ما كتمشيش ديري الدياليز، يعني كتمشي للمرحاض اعزكم الله، هذه فقيره انك كتشوفي كتنوضي ما عمياش، فقيره انك كتاكلي، فقيره انك قادره تحيدي الذل على نفسك، انك كتمشي. كل نعم من نعم الله. وحنايا دائما كنسبوا الاشياء الخايبه ونقولوا ما عندناش الزهر. لا، الاشياء اللي عندك الزهر هي يكون عندك قلبك سليم، داك المضغه اللي تحطها في الارض ديالك، اللي تنبت لينا النبات الحسن، اللي تخرج لينا الورود والزهور، اللي يكون تينا اللسان ديالك كينتقي الكلام الطيب، اللي يكون فمك دائما ابتسامه في وجه اختك. نبتسموا لبعضياتنا، راه رزق الله، راه حتى واحد ما كيعطي شي حد حاجه اخرى، وانت ملي غتكوني راضيه بالداخل ديالك فغادي تكوني ساهل عليك انك تقبلي اي حاجه عطاها لك سيد ربي. واي حاجه تمنيتيها غير نبحثوا، اي حاجه تمنيتيها راه غادي توصل لك اكيد. وكاين بعض الاشياء كتسفيها واخا ما توصليهاش، يقولك انا بغيت انا واحد الجزيره ما عارفين، كتقول ما بغيتهاش لان لا تهمني، انا بغيتي ربي يكون راضي عليا، فكتحسي بها كتستعظمي الحاجه اللي فعلا خصنا نستعظموها. اما الاشياء اللي هي غير الظاهر ديال دايره بحال الرغوه، يعني هي كتنفخ عليها كتمشي، كتكوني اشياء تافهه، فخصك تعرفي بان اشياء تافهه
راه صحتك اهم حاجه، علاقتك بينك وبين اللي خلقك اهم حاجه. النصيحه اللي غادي ننصح بها الاخوات كاملين اننا هذا الجسم الا ما قديناش فيها الروح الطيبه وما قديناش فيها النفس المطمئنه، يعني نحاولوا ما امكن نرتقوا، نحاولوا ما امكن نجتهدوا، نحاولوا ما امكن اننا نديروا واحد المجهود، نبداو. علاش ما نبداوش؟ راه السمنه ولات ناقوس خطر، البنيتات صغار يعني 100 كيلو واصلين 150 كيلو، ارقام خياليه. في المغرب نبقاو حنا نطلبوا عافاكم عاونونا باش شي واحد يجزرنا، شي واحد يقطعنا، لان كنقولوا حنا هكا بامكانكم انكم تنقصوا الميزان باكل بسيط ديالنا مغربي، بامكانكم انكم تتبعوا النظام هذا اللي كنحطوا في القناه وتوصلوا لواحد النتيجه، بامكانكم انكم تغيروا السلوك ديالكم باش تغيروا العباده ديالكم. يعني انا ما كنقدرش، انا عندي ميزان 150 وكنصلي وانا جالسه لان الركبه ديالتي ما كنقدرش نتنيها بالكتله، تقدري تحيديها، كاين وصفات كثيره كتحيدها، غير توكلي على الله. واي حاجه راه ما كنبيعوا لكم حتى شي منتوج، راه شي حاجه اللي عطاها لنا سيدي ربي من الاكل الطيب ديالتنا اللي نحمد الله عليه، اكل بسيط، اكل اقتصادي، بامكان اي واحد انه يوجده في البيت ديالته، غير يتوكل على الله ويتبع النظام وينقص الاوزان. نقصوا الاوزان باش نقدروا نتعبدوا مزيان. نتعبدوا مزيان ماشي هي انني نشد الصلايه ونبقى نصلي او لا مثلا نبقى غير انني نشوف العورات ديال اخواتي ونبقى نقول هذه مزيانه هذه مزيانه. حنا ربي ما حطناش في الارض باش ما عطاليناش واحد السلطه باش نقولوا هذه مزيانه وهذه ما مزياناش. اي وحده بينها وبين اللي خلقها. شوفي نتينا وفين وصلتي، شوفي نتينا وفين حاطه نفسك، شوفي نتينا وفين باغا توصلي. اما كل واحد مسؤول على نفسه. انت نهار اللي غتكوني في قبرك، وكنعاودها ونكررها، غتكوني بوحديتك، غتشوفي عملك الصالح، وغتشوفي بان جاتك اشارات وجاتك رسائل ربانيه وجاو الناس اللي يعاونوك، وانتينا اللي ما بغيتيش حيت انت باغا تدل، انتينا باغا تدل للانسان، للعبيد اللي بحالك بحالو، حيت حنا كاملين عباد الله كنطلبوا العبيد وكنصاوب بان الله اللي خلقنا ورزقنا خصنا هو اللي نلتجئوا له. والدعاء هو العباده. يعني الدعاء احنا نبقاو ندعيو دائما ربي يوفقنا باش اننا نكملوا في هذا النظام، ربي يوفقنا باش اننا نلتزموا، ربي يشافينا لانه هو الشافي العليم. ما نبقاش نطلب انا شي انسان، حنايا كنديروا الاسباب فقط، اسباب دنيويه باش نوصلوا لاسباب اخرويه اللي توصلنا ان شاء الله لجنه الفردوس. هذا الشيء اللي غادي نقول اليوم. دائما هذا الجسم ديالنا، هذا التربه اللي ربي خلقنا، يعني احنا من تراب نسقيوها بواحد الماء ديال طاهر، نخرجوا منه الورود واي اشياء زوينه. ملي كتكون الارض طيبه فكتنبت منها اي شيء طيب، ملي كتكون ارض خبيثه فبطبيعه الحال لكم واسع النظر ولكم واسع المخيله ديالكم. وخصنا اهم حاجه اننا نفكروا في هذا القلب هذا، كل مره نمسحوا عليه، نمسحوا الغبار حتى نحيدوا الصدى اللي فيه، ونجددوا الايمان ونحاولوا ما امكن اننا نكونوا نصحه بين بعضياتنا. حيت الوقت اللي وصلنا ليها وصلنا لموت الغفله. يعني اليوم كيكون الانسان معك غدا ما كيكونش معك. خصنا ننصحوا بعضياتنا، خصنا نحاولوا ما امكن اننا نطبطبوا على بعضياتنا، نوقفوا مع بعضياتنا ولو بكلمه طيبه باش نوصلوا لبر الامان. وانا كنتمنى من الاخوات اللي مازال ما التزموش ومازال الميزان ديالهم فايت 100 كيلو وحتى 90 كيلو وحتى 5 كيلو تكون زياده، فهي كتدمر لينا الصحه ديالتنا. فنتوكلوا على الله ونلتزموا بالنظام ونحاولوا ما امكن نغيروا الواقع ديالنا ونفكروا دائما الاخره ديالنا، ما نفكروش الدنيا فقط. انا واخا كنقول فتيات رشيقات بوكوسات، يعني بصح باش تلبسي انت اللي بغيتي وتمشي وتعيشي الحياه اللي بغيتي اللي قالها لك سيدي ربي، اللي هي فيها السعاده فيها الرضا ملي تعيشي انت مع وليداتك، ولكن كل شيء في اطار رضا الرحمن. وهذا قولي لهذا اليوم، وكنتمنى يوصل لكم هذا الفيديو وانتم في اتم السعاده واتم الراحه، ويكون كلامي خفيف عليكم.